السلام عليكم. أنا دكتور محمد عادل، أخصائي طب الفم والأسنان. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع مهم، هنتكلم عن ضرس العقل ومشاكله وطرق علاجه، وهل ينفع إن هو يتحشي ولا لأ. لو قسمنا بقنا 4/4 من فوق هنا كده من عند الجزء ده وكده، يبقى المفروض إن احنا هنلاقي هو الضرس رقم 8. يعني مثلا زي هنا كده أهو، هو المفروض إن هنا بيبقى فيه ضرسين، هو بيبقى الضرس التالت. يعني المريض ده كده ما طلعلوش ضرس العقل، بيبقى فيه ضرسين صغيرين، وادي هنا كده رقم 6 وده رقم 7. هنا كده ما طلعلوش ضرس العقل، المفروض ان هو بيبقى الضرس الثامن. لو ما طلعلكش الضرس الثامن ده عادي جدا، وده هنعرفه كده قدام. ده بيكون يا اما مدفون يا اما ما طلعش اصلا. ضرس العقل ليه بنقول عليه ضرس عقل او بنقول عليه الويزدم؟ ده عشان بيطلع في سن الرشد من 18 ل 24 سنه. وزي ما اتفقنا ان احنا في كل ربع عندنا بيبقى الضرس رقم 8 هو ده ضرس العقل، يعني احنا كده عندنا 4 ضروس عقل. ضرس العقل بقى بيكون حاجه من 3 حاجات. اول حاجه فيهم ان هو ما طلعش اصلا، وده كده ريحنا من مشاكل كتير احنا في غنى عنها. تاني حاجه بقى ان هو طالع في مكانه مظبوط ومش مسبب اي مشكله. تالت حاجه بقى ان هو جاي يطلع ملقاش مكان يطلع منه فعمل مشكله، وده اساس الحلقه بتاعتنا النهارده. الضرس المزنوق ده بقى حاجه من 3 حاجات. اول حاجه فيهم ان هو طالع بس مدفون تحت اللثه وتحت العظم بتاع الفك، وده مش بيكون ظاهر في بقك. تاني حاجة بقى ان جزء صغير منه طالع فوق العظم بس متغطي باللثة، وده برضو ما بيبقاش ظاهر في بقك. تالت حاجة طالع منه جزء شوية كمان وباين من اللثة. طيب ايه بقى المشاكل اللي بتحصل في الحالات دي؟ لو طالع مايل وخابط في الضرس اللي جنبه، ده بيعمل حاجة اسمها جيب، والجيب ده بيكون اكل وبيكون بكتيريا، وطبعا ده بيعمل التهابات وبيعمل تسوس بعد كده لضرس العقل ده، وبيسبب ألم شديد جدا. تاني حاجة بيعمل التهاب اسمه بيريكورونيتس. البريكورنايتس ده بيبقى زي خراج لثوي، بيبقى زي كورة كده بتبقى فوق الضرس شوية، وده طبعا بيسبب ألم كل ما ضرس العقل اللي فوق بيجي يقفل مع اللي تحت، وطبعا بيبقى فيه صعوبة مع الأكل، وده بيبقى منتشر جدا مع ناس كتير مننا. تالت سبب معانا وده لو مدفون جامد في العظم وضاغط على العصب بتاع الفك، وعصب الفك ده هو اللي بيكون بيغذي الجزء ده كله، فده ساعتها بيسبب ألم شديد جدا، وبتحس إن في نقح في الجزء ده كله وبيكون في وجع في الودان. طيب ضرس العقل بقى مع المال الشديد ومع السكوت عن الموضوع ده بيبتدي إن هو يعمل إيه؟ بتبتدي إن البكتيريا دي تنشط وتعمل خراج، وممكن إن هي تاكل في عظم الفك لغاية لما عظم الفك ده يتكسر. أو ممكن البكتيريا دي إن هي تنتشر من مكان تاني، يعني مثلا البكتيريا دي ممكن تبقى هنا، ممكن تنتشر من مكان تاني للناحية التانية دي، وساعتها ممكن بتوصل للجزء بتاع الرقبة، ومن الرقبة بتوصل للأوردة الرئيسية بتاعة القلب، وساعتها ممكن تسبب وفاة. فللأسف المريض لما بيوصل للمرحلة دي ويبتدي إن البكتيريا تنتشر من مكان للتاني، ده ساعتها لازم إن هو يتحجز في مستشفى ضروري، لأن العلاج في المرحلة دي بيكون صعب وبيكون خطير جدا. طبعا عشان أطمنكم شوية، ده ما بيحصلش من يوم وليلة، يعني ده بياخد فترة طويلة جدا من الإهمال، وان احنا بنبقى ساكتين عن الموضوع ده. كل الحالات اللي احنا اتكلمنا فيها دلوقتي عن ضرس العقل ده، هو كده ضرس العقل محتاج ان هو يتشال، ملوش حل تاني. امتى بقى ضرس العقل ان احنا نسيبه وما نخلعوش؟ لو طالع في مكانه مظبوط، لو مش مسوس، لو اللثه حواليه كويسه ومش ملتهبه، وانت عارف تنظف سنانك اول باول والفرشه بتوصل. طيب امتى بقى ضرس العقل نعمل له حشو عصب وامتى لا؟ في 4 نقط احنا محتاجين ان احنا نتكلم فيهم الاول قبل ما ناخد الخطوه دي. اول نقطه عايزين نتكلم فيها، هل هو طالع بميل ولا لا؟ لو طلع بميل زي ما اتفقنا من شويه، يبقى خلاص ان هو كده هنضطر ان احنا نخلعه. لو طلع مظبوط يبقى تمام، هنعرف ان احنا نحشيه. تاني حاجه معانا، هل هو بيؤدي وظيفته ولا لا؟ يعني ايه بيؤدي وظيفته؟ دلوقتي احنا نعتبر مثلا ان دول كده ضروس العقل. هي ايه وظيفه الضروس اصلا او الاسنان؟ وظيفتها ان هي بتبقى المضغ ما بين سطحين. طيب اعتبرنا كده ان دي ضروس العقل، انا دلوقتي شلت كده مثلا اللي فوق ده خلعته، او مثلا شلت اللي تحت، يبقى دلوقتي ده كده لما يجي يعض هيعض كده مفيش حاجه فوقيه بحيث ان هي تشتغل معاه في السطح بتاعه. وده نفس الفكره، لو مثلا انا اللي سايب ده وخلع اللي تحت، يبقى نفس الفكره، ده لما يعض مفيش حاجه هتعض في السطح بتاعه. طيب هو خلاص سوس وصل معايا لمرحله العصب، والسطح اللي قدامه مثلا الضرس اللي قدامه مخلوع، يبقى انا مش هتبقى مستفيد منه بحاجه، فساعتها بنضطر ان احنا نخلعه. تالت حاجه معانا، هل فتحه البق ضيقه ولا كبيره؟ طيب المشكله دي بتواجهنا اكتر مع البنات، لان بتكون فتحه بقهم بتبقى ضيقه معظم الوقت. ده هيفرق معايا فيه، هيفرق معايا في الاكسسبيليتي، يعني امكانيه الوصول بتاعت ان انا ابقى شايف وانا بحشي الضرس، شايف القنوات كويس، شايف الادوات بتاعتي وهي داخله في الضرس كويس. طبعا لو فتحه البق بتبقى ضيقه، فده انا بضطر خلاص ان احنا ما بنحشيش الضرس ده عصب عشان نتجنب مشاكل احنا في غنى عنها. يبقى كده خلاصه الكلام، احنا عندنا 4 شروط لو اتحققوا خلاص بنحشي الضرس ده حشو عصب. اول حاجه ان هو بيكون طالع كويس ومظبوط في مكانه. تاني حاجه ان هو بيكون فيه اكسسبيليتي، او ان انا عارف ان انا اشتغل فيه كويس.
تالت حاجة بيكون ان هو بيبقى الفانكشن بتاعته او الوظيفة بتاعته هو بيحققها تمام. رابع حاجة ان هو بيكون شكل الجذور بتاعته كويسة وما فيهاش التواءات. كده حلقة النهاردة خلصت، اتمنى اكون فدتكم بكل حاجة ليها علاقة بضرس العقل. لو عندك اي استفسار سيبولي في الكومنتس تحت وانا هرد عليك. سلام.